خواتاتي، مرحبا بكم عندي في القناة اللي هي قناة جديدة. غادي تكون ان شاء الله قناة عبارة على وصفات، وصفات جديدة، وصفات شوية مختلفة على اللي المولفين كتعملو. وصفات غادي يكونوا المقادير ديالهم ساهلين، صحيين، وفي نفس الوقت غير مكلفة، وفي الطريقة ديال التحضير بسيطة بزاف، ما فيها شي الخدمة بزاف، ما فيها سمارة بزاف. اذا ان شاء الله اذا كنت اول مره غادي تفرجوا في القناه، كنتمنى منكم الدعم والمشاركه والضغط على الجرس، نضغطوا على الجرس باش توصلوا كل جديد. انا ان شاء الله غادي نكون كنعمل كل سيمانه وصفه جديده. اذا لقيت الدعم وشفتكم فهمتيني كتدعموا وشاركتوا في القناه، وهذا غادي نحاول نعمل لكم جوج مره، غادي يكون عباره على طبخ، ومره غادي يكون عباره على الحلويات ولا المهم البوسترين جينيرال. المهم نبداو على بركة الله. الوصفة اليوم ان شاء الله غادي تكون وصفة عبارة على حوت، ان شاء الله غادي نعملوها في الفران بطريقة سهلة بزاف وبالمقادير جد بسيطة اللي نتوما كتشوفوا معايا. عندنا 4 ديال البطاطات يكونوا متوسطين، كنقطعوهم هيدا دوائر ويكونوا رقاق شوية باش كيطيبوا دغيا. عندنا فلفله خضراء وعندنا فلفله حمراء، كنقطعوهم على هذه الطريقه هذه ويكونوا حتى هما رقاق باش كيطيبوا لنا دغيا. عندنا 3 ديال الفصوص ديال الثوم، كنقطعوها على الطريقه هذه. عندنا واحد 3 ديال السودانيات صغارين. عندنا بصله واحده كنقطعوها هيدا عباره على دوائر. عندنا مطيشه اللي هي صغيره، ديك الصغيره مره كاع، غادي نوريها لكم باش تعرفوها، هي هذه. حنا كنسميوها هنايا طوماطي تشيري. ما كانش متوفر عندكم تقدروا تقطعوا مطيشه عاديه طريفات صغارين. عندنا ليمونه واحده اللي غادي نخرجوا منها عصير اللي باش غادي نعملوا به الصلصه ديالنا. عندنا ملحه، شويه ديال الابزار، وزيت البلديه. زيت البلديه خصها تكون مزيانه، خصها تكون ضروري تكون شي زيت اللي هي مزيانه، لان ما غادي نستعملوا شي حاجه من غير هادشي هذا. اذا نبداو الطريقه ان شاء الله، نبداو على بركة الله، اللي هي طريقة سهلة بزاف. كنحطو هنايا الفلفل ديالنا، كنزيدو عليه البصلة، كنزيدو البطاطا ديالنا كما كتشوفو مقطعة رقيقة بزاف باش كتجي سهلة في الطياب. كنزيدو المطيشة ديالنا، ودابا كنعملو شويه ديال الابزار. كما كتشوفوا الطريقه جد بسيطه، المقادير ساهلين وصحيه بزاف. كنعملو شويه ديال الملحه، و زيت العود. الزيت خصو يكون، انا قلت لكم الزيت يكون مزيان باش كيعطينا واحد الطيبه في الماكله لذيذه. دابا غادي نخلطو المكونات مع بعضياتها مزيان. ملاحظه كيكون عندنا الفران سخون، كنعملوه من فوق ومن تحت على درجه الحراره 180. غادي ندخلو في الاول الخضره ديالنا هي الاولى طيب، كنخليوها تقريبا ثلث ساعه. من بعد كنخرجوها وكنضيفو عليها الحوت. الساعه كنزيدو عاود نعطيوها شويه ديال الوقت. المهم خليكم معايا حتى الاخير وغادي تشوفوا ان شاء الله الطريقه والنتيجه في الاخير. اذا كنخلطوها على الطريقه هذه، كندخلوها في الفران ديالنا. اذا خوتي خواتاتي نتلاقاو ان شاء الله من دابا شويه، وديك الساعه نوري لكم مرحله. اذا خوتي خواتاتي من بعد ما دازت المده ديال 20 دقيقه، كما كتشوفوا الخضره ديالنا تقريبا طيبه. كنقول تقريبا حيت باقي غادي نزيدو لها دابا الحوت، غادي نزيدو لها واحد المده ديال 15 دقيقه عاود، تما فين غادي طيب لينا الخضره مره. اذا بخصوص بالنسبه للحوت، تقدروا تستعملوا اي نوع ديال الحوت اللي كيعجبكم. المهم يكون فيلي ديال الحوت بحال هكذا.
غادي ننزلوها هكذا فوق هاد الخضرة هادي. تقدروا تستعملوا اي حوت بيض، المهم يكون فيليتي. كنحطوه هكذا، ودابا غادي نعملولو شويه ديال الملح من الفوق. الملح ديما كيبقى على حسب الذوق. شويه ديال الملح هنا من الفوق، شويه ديال الابزار، و غادي نعملولو شويه ديال زيت الزيتون من الفوق. كما كتشوفوا بلي هاد الوصفه هادي صحيه بزاف، ما فيهاش بلعه ديال الاقامه وبلعه ديال التخربيق. مقادير سهله وصحيه. اذا دابا غادي نعاود نحطوها في الفران 15 دقيقه. اذا فاتي خواتاتي ملي كيكون باقي لنا 5 دقائق باش الحوت ديالنا يطيب، غادي نوجدوا الصلصه اللي هي بسيطه. كنعملوا شويه ديال زيت الزيتون، تقريبا هذا المقدار هذا. نشعلوا عليه العافيه تكون شويه مهيله. ودابا غادي نحطوا الثوم، السودانيات ديالنا، غادي نخليوها يتحمر واحد شويه. خصو يتحمر واحد شويه، مخصوش يتحرق. ديك الساعه تك غادي نضيفو عليه العصير ديال الليمون اللي عصرناه هو. اذا خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه. اذا خوتي خصنا غير نحمروها واحد شويه. بحال اللي قلت لكم ما خصناش نخليوها يتحرق. غير نشوفوا بدا كيشبرنا شويه ديال اللون، غادي نحيدوها فوق العافيه. اذا غير شبرنا هذا اللون هذا، غنشوفوا بدا كيشبر شويه، ونطفيو على العافيه. نعليوها شويه من فوق الغطاء، نخليوها تقريبا واحد 10 ديال الثواني، عاد باش نكبوا له عصير ديال الليمون باش ما كينقصش علينا. نحركوها مزيان. ثقوا بيا راه هاد الصلصه هادي كتعطي واحد المذاق رائع، وكتجي الوصفه لذيذه بزاف. كنصحكم تجربوها. اذا ملي كنضيفوا العصير ديال الليمون صافي كنخليوها محطوطه على واحد الجنب ماشي فوق العافيه، كترتاح واحد دقيقه ديال المكانه. ايوا دابا غادي نجبدو الحوت ديالنا من الفران. اذا الاخوان الحوت ديالنا نتوما كتشوفوا كيفاش طاب. يلا جبدناه من الفران، وغادي نعملو فوق منو الصلصه اللي عملنا. غادي نكبوها بهاد الطريقه هادي، كتجي رائعه بزاف، كتجي شهوه منها. وبالصحة والراحة. كنتمنى تعجبكم، وإذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش وما تبخلوش علينا بالاشتراك ديالكم وبالزر على اللايك باش ان شاء الله توصلوا بالجديد. وبالصحة والراحة.